السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الوصفه الكلشي تعرفها. يعني التقليه. تقليه. وغادي نوريكم ان شاء الله كيفاش الطريقه ديالها، والكل تعرفها. المغاربه تبارك الله وصل عليهم راه عارفين كيفاش يغسلوها وكيفاش ينقيوها. ونخليكم دابا مع المقادير. ودابا غادي نشدو التقليه ديالنا او شكانبه كما تيخليوها، تنغسلوها مزيان. هانتوما تشوفوا كيفاش دايره نقيه وغزاله، ونقيتها مزيان وغسلتها وبيضه تبارك الله. المهم خرجت لي الدواره غزاله. وغادي نوريكم كيفاش غادي نديروا ليها. انا طريقتي تندير لها بحال هكذا، تنشدها تنغسلها تنصفيها، تنديرها في الكوكوط، تنرمي داكشي في الكوكوط كامل. نتوما تتشوفوا شوف تبارك الله كي بيضاء وغزاله. وغادي نشدو واحد البصله مشلضه، غنشلضو واحد البصله كبيره غنشلضوها، غادي نديروها. وغادي نديرو التوابل ديالها اللي هي شويه الملحه، نديرو بعدا الثومه بعدا من مورا البصله. وغادي نديرو التوابل، الملحه والبزار، معلقه من الحاجه، والتحميره والخرقوم او الكركم والسكينجبير والكمون والقزبر معدنوس مقطع رقيق. وانا تندير شويه زيت البلديه، يعني واحد نص كاس ديال زيت البلديه. وغادي نقليوها، وغادي نزيدو شويه ديال المطيشه الحك، وشويه ديال داك سميتو الحامض المصير. وهانتوما كما تتشوفوا غنبقاو نقلبوا فيها صافي. وغادي نزيدو عليها الماء، وما كاين ما احسن من الفاخر. انا دايرها على المجمر وصافي. غنخليوها تسدو عليها وخليها تطيب. ودابا غادي نوريكم الشكل النهائي، وهذا هو الشكل النهائي. وخليتها طيب تقليه مزيان على المجمر او الفاخر، يعني حتى ولات معلكه وزوينه. وهذا هو الشكل النهائي. ونتمنىكم ان شاء الله تقبلوا عليا وتشجعوني وديروا لايك والابوني. وشكرا. وهاد التقليه او الدواره هذه ديال العيد، يعني عاد صيبتها درتها نهار الاول ودابا عاوتاني عاودتها. وغادي نرافقها بشويه ديال قطبان، وبقى لي المجمر شاعل، وقلت علاش لا نزيد شويه القطبان نديرهم. وبصحه والراحه. وشكرا مره اخرى، ولهلا يخطيكم عليا. مع السلامه.